السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ أنا إياس طاهر، رح أكون معكم بسلسلة تصميم استبيانات XLS 4. رح نستكمل سلسلة تصميم الاستبيانات الإلكترونية. رح ناخد المستوى المتوسط. بهالمستوى رح ناخد أنواع الأسئلة Question Types، متغيرات نظام تحديد المواقع GPS. أما بقسم الصيغ الفورمولا فرح ناخد التعبيرات المنتظمة Regular Expression، والدالات الجزء الثاني. أما بالنسبة للمزايا الإضافية فرح ناخد القيود Constraints، العمليات الحسابية Calculation، Required، القيمة الافتراضية Default. رح نتعلم كيف رح نضيف عدة لغات لنفس الاستبيان Multi-Language Support. أما في قسم تجميع الأسئلة Grouping Question فرح ناخد تجميع الأسئلة، تضمين مجموعة ضمن مجموعات أي Nested Groups. رح ناخد التخطي Skipping، والتكرارات Repeats، والتكرارات الشرطية Repeat Count.